पहले तो हक अल्लाह का है, फिर है नबी का, माँ बाप का फिर हक है, सुनो फिर है किसी का। माँ बाप का फिर हक है, सुनो फिर है किसी का। ते नबी इश्क़ नबी को हिर्ज़ दिलो जान बनाओ, इश्क़ नबी को हिर्ज़ दिलो जान बनाओ, इंसान बनाओ। ये हाफिज़ हुज़ैफ़ा साहब हज़रत मौलाना मुफ्ती इज़राइल अब्दुल्ला साहब के साहबज़ादे हैं, जो यहाँ के सदरुल मुदर्रिसीन हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज़्ज़ल अला अब्दिहिल फ़ुरक़ान लियकून लिलआलमीन नज़ीरा व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व नशहदु अन्न सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। रईसल हफ़्लिल मुबज्जल वज़्ज़ुयूफ़ल किराम والعلماء الأجلاء، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعتر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، تتفتح بها الأزهار المتنوعة العطرة من الإيمان واليقين. بقعة أسرى بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء حجاب. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان عليه السلام لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله عليه السلام. فول وجهك شطر المسجد الحرام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في شان المسجد الأقصى: يا إخواني، الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى، والحكومة إسرائيلية لئيمة متأسسة من أول يومها لتحقيق هذا الغرض المشؤوم. إنها بدون مبالاة بالقوانين العالمية والحقوق الإنسانية تسفك دماء الأبرياء فلسطينيين من الرجال والنساء والشبان والشيوخ والأطفال المعصومين لتنزع هذه الأرض المقدسة التي بارك الله حولها. والحكومات مسلمة وحكماؤها وكبراؤها غافلون كل الغفلة، نائمون تمام النوم. فهذه البقعة المباركة التي بناها سليمان عليه السلام. فيا إخواني، هذا المسجد الأقصى وأرضه المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهر صوتها، فيقول: أين العلماء الغيورون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين الأصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين أيوب الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين زحوا نفوسهم الغالية، الذين يتموا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل، وهو إعلاء كلمة الله شرقا وغرقا،
ونشر الدين من أقصى العالم إلى أقصاه. فيا إخواني، هكذا تنامون وتساكلون، هكذا تغافلون وتعارضون، فيمكن أن يهاجكم العدو طباغا ومسلسلا بلادكم الإسلامية واحدة بعد واحدة ونوبة بعد نوبة. يا أيها الملوك والرؤساء للعالم الإسلامي، قوموا من سباتكم العميق واتركوا مصالحكم الذاتية والسياسية ورابطوا ثغوركم وشعائركم، وإلا يتسرب عدوكم اليقيظ في صفوفكم، ولا يمكن لكم الإخراج أبدا، كما كان القبض اليوم على المسجد الأقصى وأنتم ترون حسرة وندامة. وفي الآخر ندعو الله أن يوفقنا للمقابلة العظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمته على المعمورة كلها ونسعد في الدارين، وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله.